تنتمي. أولا المادة هذه مادة تنتمي إلى ما يسمى ESP. ESP اللي تسمى English for Special Purposes، الإنجليزية لأغراض خاصة. هناك إنجليزية للمهندسين، الإنجليزية للأطباء، الإنجليزية يعني مختلف التخصصات. فطبيعي جدا أن تكون المادة يعني يكون لها طابع تخصصي في الاقتصاد والإدارة بحكم تخصصكم. راح يكون حقيقة المادة مقسمة إلى جزئين: جزء General English، إنجليزية بشكل عام، إنجليزية عامة، وجزء راح يكون جزء تخصصي في الاقتصاد والإدارة. الحقيقة ذكرت المنتدى قبل أكثر من أسبوع معلومات وافية جدا عن المقرر، الكتاب المقرر، وذكرت أن الكتاب بزنس فينتشر. الكتاب عبارة عن 12 وحدة، ولكن تخفيفا عليكم جعلت المقرر فقط أول 6 وحدات. وأعرف من واقع الفصول الماضية أن بعض الشباب عنده مشكلة في الحصول على الكتاب، ولذلك وضعت الجزء المطلوب وهي 6 وحدات موجودة في ملف PDF فايل ومرفق في المنتدى. هناك جزء المطلوب أيضا في الكتاب وهو في آخر كتاب المحادثات. الكتاب الأصلي يوجد معه جزء استماع، جزء استماع، لكن من الصعوبة أن نشغل الاستماع أونلاين راح يروح علينا كثير من الوقت، ولذلك راح نأخذ نصه الموجود. فنصوص المحادثات موجودة في آخر الكتاب لمن يشتري الكتاب، ولمن لم يحصل على الكتاب فأنا أيضا أنزلت الوحدات أو المحادثات المطلوبة في ملف مستقل في المنتدى. إذا هناك 6 وحدات مقررة وهناك محادثات. كثير من الشباب دائما يسأل وش المطلوب في المحادثات؟ هل المطلوب حفظ المحادثات؟ لا، لم يكن هناك محادثات في الاختبار، لم يكن هناك قطع في الاختبار، لكن المطلوب هو المصطلحات والعبارات التي نحددها ونرى أنها مهمة أثناء الشرح. الطريقة قبل فترة نزلت ملخص هذا اللقاء نزلته في المنتدى قبل موعد المحاضرة، حتى من أراد أن يعني يتهيأ ويتجهز ويطلع على الجزء المطلوب في الكتاب قبل المحاضرة يستطيع ذلك. ومن لم يسعفه الوقت ممكن حتى بعد نهاية المحاضرة يرجع للتسجيل ويتابع أيضا من الأشياء المطلوبة. سؤال يسأل دائما: الاختبار. أنا أعرف أنكم قد يكون في موضوع الاختبار وكل واحد يرغب الاستعداد ويرغب في النجاح، لكن أنا أتمنى أن يكون الهدف أبعد من ذلك. يعني خلي هدفك هو أنك تتعلم your English، ليس أن نقول أنك يعني تصرف هذا الوقت وربما بعضكم يدفع رسوم ثم فقط يكون هدفك هو النجاح. أرجو التركيز على مبدأ الاستفادة من المقرر، الاستفادة من المادة. مادة مهمة جدا في حياتنا اليومية لمختلف التخصصات. ومع ذلك حتى أيضا لا يعني أضعكم في ضبابية في موضوع الاختبار، راح أضع لكم تمارين مشابهة لطريقة الاختبار، راح أضع لكم مبكرا الأسبوع هذا أو الأسبوع القادم. من يطلع على التمارين هذه سيعرف طريقة الاختبار بشكل واضح. المقرر سهل. وهناك جزء آخر طبعا كما ذكرت في البداية إنجليش جنرال إنجليش، راح يكون هناك مواضيع قواعد، ومواضيع القواعد هناك كتاب الجرامر، لكن يعني حتى أيضا نخفف عنكم راح أنا فقط أشرح بعض المواضيع القواعد الفيري بيسك، مواضيع قواعد يعني عامة ومسهلة سهلة وبسيطة حتى ما يتشعب بنا المواضيع. وهذه أيضا راح أشرحها أونلاين وأضع ملخصها وتمارين عليها أيضا على المنتدى. مو معنى كلام هذا المادة سهلة وموية وأي واحد ينجح، لا، كل واحد النجاح يعني بعد توفيق الله عز وجل يرجع إلى ما تبذله من جهد. If you want to pass, you want to score high marks، تبغى تنجح، تبغى تحقق درجات عالية، عليك بعد توكل على الله أن تبذل الأسباب. الفصل الماضي حقيقة جاءت نسبة الرسوب عالية بشكل غير مفهوم بالنسبة لي. في الفصول اللي قبلها كانت نسبة النجاح عالية، لكن الفصل الماضي تحديدا
لا أدري ما السبب. من الملاحظات اللي لاحظتها الفصل الماضي والآن لاحظتها حقيقة على مجموعتكم، الغياب التام أو شبه التام على المنتدى. عادة الناس تدخل المنتدى وتسأل وتستفسر. الآن نزلت عدة موضوعات لكن ما وجدت أي تفاعل. حتى نسأت العمل هل الطلاب متاح لهم الدخول على المنتدى والمشاركة؟ ذكر نعم متاح لهم، والدليل عدد القراءات في كل موضوع. بعض المواضيع اللي نزلتها يتجاوز القراءة فيها أكثر من 1000. مع ذلك لم أجد أي ردود أو استفسار. أتمنى أن تكون الأمور واضحة، لكن أيضا المنتدى وجد لخدمتكم والتفاعل والمناقشة والاستفسار. وسأكون إن شاء الله حريص جدا على الإجابة على أسئلتكم واستفساراتكم. وأنا على فكرة أن من يبذل جهده ويحرص على الاستفادة سيكون في نهاية الفصل الدراسي يجمع بين الأمرين، يجمع بين الحسنين، أنك تنجح تجاوز المادة، وأيضا أنك تخرج بفائدة. هذا مختصر ما أريد توضيحه قبل أن أبدأ في الموضوعات. أنا راح أترك لكم المجال للأسئلة، لكن أرجو عدم تكرار الأسئلة قبل أن نبدأ بالشرح. الآن المجال مفتوح لمن يريد أن يكتب أي سؤال سريع. If you have any questions, please just watch a question. واحد يقول الصوت بعيد. طيب أوكي، أرفع الصوت ما في إشكال إن شاء الله. الصوت بعيد. طيب أوكي نرفع الصوت ما في إشكال. أنا رئيس الآن. طيب هذا الصوت واضح الآن؟ هذا الصوت واضح؟ يعني مشكلة تسألون ما لحق على الأسئلة يا شباب، واحد عشان أقدر أجاوب. واحد يا شباب. يعني محادثة كيف تجي؟ يعني تكلمت قبل شوي قلت ما في محادثة، كيف تسألون محادثة؟ تشرح شوي. أكيد بإذن الله راح يكون الشرح واضح، وعلى موجودة في المحاضرات مسجلة نعتمد عليها. أنا أتمنى أنكم تركزون على ما أقدمه في اللقاءات الحية وفي المنتدى، فهو يغنيكم عن كثير من الأشياء. يعني في ملخص جدا عن ما هو مقرر الرسمي على حسب المحاضرات المسجلة. فأرجو أنكم فقط تتابعون فقط. الكلمات لا، راح نحدد الكلمات المهمة في كل لقاء. راح يقول لي المحاضرات اللي أعطوناها مكتبة، ما أعرف إيش مكتبة الرأس، وأنا غير مسؤول عن أي ملخصات يقدمها طلاب أو أساتذة. أنا معني بما أقدمه أنا، وأعتبر أني ما راح أراجع أي ملخصات يقدمها الطلاب وأقول أعتمدها ولا ما أعتمدها. هذا ليست مهمة بالنسبة لي، ليست من مهمتي. My job is to teach you English. دوري أن أقدم لكم المادة وأجيب على استفساراتكم، وكل واحد حر. يعني كل واحد يبحث بأي طريقة كانت بما يساعده على فهم المادة. أوكي. منتدى ما يقدر نغلق. منتدى نغلق. طيب نفس الشيء الآن تسألون أسئلة والله ما لحق الآن أقرأ. يعني لو واحد يكتب موعد ثابت. نعم. طيب أوكي، واحد يقول معلومة مهمة، المنتدى مغلق. أوكي الموضوع هذا راح أتابعه مع العمادة وطالب فتح المنتدى لأنه مهم. بالنسبة لي مغلق
يبدو لي صار في انقطاع قبل شوي، ما ادري وش السبب. هذا الصوت واضح الان؟ رجع الصوت يا شباب؟ هل رجع الصوت؟ يعني واحد يقول انه يعلق، للاسف يبدو لي المشكله ما زالت مشكله فنيه. طيب ممتاز. اوكي طيب كيف تعلم منهج كتطبيق؟ يعني ما التطبيق لما تجي يكون في انتراكشن وتفاعل وكلام. وقت المحاضره 45 دقيقه لا تكفي لان اتحدث واناقش مع الجميع، لكن الاصل ان يجيب على اسئلتكم واستفساراتكم، ولكن اضيف عليها اني اشرح المقرر وسهل لكم حتى يكون فيه يعني مجال الواحد انه يستفيد. اوكي طيب الآن يعني أرجو عدم الكتابة الآن الشاتنج. طيب أنا وقفت الشاتنج حتى نكمل شرح المادة. أوكي راح أضع لكم الآن first part اللي ننزل ملخص اللقاء الأول، يستطيع أن يعني يشاهد من الصفحة اللي نزلتها كتبت ملخص اللقاء الأول، واللي ما هي عنده فقط أبغاك تنظر إلى الموجود أمامك. Just look at the page in front of you. Look at the board. أبغاك تنظر إلى السبورة، أبغاك تنظر الآن إلى السبورة. أوكي راح ناخذها بإذن الله step by step. موجود أمامك الآن الكلمات المهمة، وهي موجودة في الكتاب. في هذا البوك اللي معنا الكتاب فهي موجودة في الوحدة الأولى on page 4 صفحة 4. واللي ما عنده كتاب يستطيع أن يتابع أمامكم الآن على اللوحة. أوكي نتابع مع بعض على اللوحة. The first word is accountant. What's the meaning of accountant؟ إيش معنى accountant؟ accountant معناها محاسب، وهذا من الكلمات المهمة اللي راح تمر عليكم كثيرا في مجال تخصصكم. designer معناها مصمم، يعني شخص يصمم شيء. مصمم يعني مصر على شيء، إنما مصمم يعني يصمم شيئا ما. engineer of course means مهندس، من الكلمات الشائعة جدا مهندس. exchange business card. The word exchange business card، وهذه يعني شائعة جدا أثناء الميتينجز الاجتماعات والمؤتمرات والندوات، اللي هو تبادل بطاقات العمل، البطاقة الشخصية، الكارت اللي يكون في اسمك وإيميلك والشركة والقسم اللي تعمل فيه. to exchange business cards. When people meet in conferences، عندما يجتمعون يتقابلون في conferences معناها مؤتمرات، they exchange business cards، يتبادلون بطاقات العمل. Now executive معناها تنفيذي. لما يكون مثلا كلمة executive manager يعني مدير تنفيذي. دائما المصطلح شائع جدا، المدراء التنفيذيون مع executive managers. طيب اللي بعدها great، ليس great. عندنا great العظيم، great هذا عظيم، لا هذه great. like us Muslims، نحن كمسلمين when we meet each other we greet by saying السلام عليكم. إذا يحيي أو يرحب، يحيي. to greet you say hello, good morning, good afternoon، كلها تسمى greeting. manager هي مدير. مدير marketing اللي هي تسويق، من الكلمات المهمة والشائعة جدا. sales معناها مبيعات. sales معناها مبيعات.
هذا هي الجزء الأول وهو الكلمات المهمة. الآن راح ناخذ المحادثات. conversation model 1.1 أول محادثة. طيب يعني تحسبا لأن بعضكم ربما ما يكون معه الملخص، أنا راح أضع لكم المحادثة المرة هذه على اللوحة. هذه المحادثة الآن، المحادثة الأولى تبقى الخط لكم فقط. This is the first conversation. خلينا نتبع طريقها الآن في المحادثات. اللي كان يسأل راح أقرأ المحادثة وأعطيكم الكلمات والعبارات المهمة فيها، وأيضا راح تنزل بإذن الله في ملخص، إضافة إلى ملخص اللقاءات الحية. كل 3 وحدات راح أنزل العناصر المهمة فيها. فتبقى معي في المحادثة الأولى واللي معها الأوراق اللي نزلت في المنتدى، فهي الورقة الأولى في الكتاب صفحة 109 page 109. أوكي خلاص تبقوا معي الآن. محادثة بين شخصين، واحد يقول good morning come in I'm John Nakamura. يقول good morning يعني صباح الخير، وهي تحية معتادة. good morning good afternoon good evening. طيب لما تقابل واحد في الليل، مثلا قابلت واحد بعد العشاء، أول ما تقابله هل تقول له good night؟ لا، good night تقال فقط عند الوداع. لكن لما تقابل أنا أعرف الصباح بتقول good morning، لما تقابل بعد الظهر بتقول good afternoon، لما تقابله مثلا بعد العصر بتقول good evening، لما تقابله في الليل تقول good evening أيضا المقابلة. لكن في الوداع تقول good night. طب come in يعني تفضل بالدخول، وعرف بنفسك I'm John Nakamura Jack Adams. وهذا دائما في المحادثات، وهذه من الأشياء الاجتماعية المهمة في اللغة الإنجليزية. لما شخص يعرف باسمه لا تنتظر يسألك عن اسمه، أنت تبادر وتعطيه اسمه. فهو قال I'm John Nakamura، الثاني قال Jack Adams. اسمي أنا Jack Adams. Pleased to meet you. سعيد بمقابلتك. Pleased means happy to meet you. ولك أيضا رد عليه من جامعة قال pleased to meet you too، وأنا أيضا سعيد بمقابلتك. Welcome to Osaka. رحب بك في أوساكا. Thank you. Did you have a good trip here؟ هل يعني كانت رحلتك جيدة إلى هنا؟ قال pretty good. الآن pretty ربما كثير منكم يعرف أن pretty معناها beautiful يعني جميل، لكن هنا ليس معناها جميل، إنما pretty good معناها very good. إذا pretty ليس بمعناها جميل، وإنما بمعنى very pretty good يعني جيد جدا pretty good. أوكي. طيب هذه هي المحادثة الأولى، وأخذنا فيها بعض العبارات والكلمات والمصطلحات المهمة. طيب next conversation الآن أضعها على اللوحة، لكن مستقبلا ما راح أقدر أضع كل مرة أضع المحادثات على السبورة لأنه يأخذ وقت، والأصل أنها تكون حاضرة موجودة معكم، لكن لأنها اللقاء الأول فراح أضع لكم المحادثات على اللوحة. نرجع للصوت يا شباب، معلش نادي هل هو انقطع ولا لا؟ هل الصوت واضح الآن مرة ثانية؟ طيب تمام اوكي. Let's continue. راح أقول لك مرة ثانية. الآن let's go on with the second conversation. طيب نستمر الآن في المحادثة الثانية. وأنا بس أكتب الخط. هذه المحادثة الثانية.
طيب واحد الآن في أكثر من شخص يتحدثون، واحد يقول let me introduce you، خلي أقدمك. وهذه أيضا من الأشياء المهمة لابد أن تعرفها، how to introduce yourself، كيف تقدم نفسك وكيف تقدم شخص إلى شخص آخر. أوكي. طيب الآن خليكم معي شباب، لا أحد يكتب يا شباب عشان ما أنا حاولت أوقف المحادثة الآن يقول في مشكلة فنية. أوكي الآن خليكم معي يا شباب في المحادثة. Let me introduce you، دعني أقدمك الآن. This is Miss Ito، قدم الأشخاص اللي عندك في المكتب. This is Miss Ito، our sales manager. sales مرة علينا وهذا الآن لما أعطيكم بعض الكلمات في البداية تمر علينا أثناء الشرح. sales مبيعات، manager مدير. هذه Miss Ito هي مديرة المبيعات. Nice to meet you Miss Ito. قالها سعدت بمقابلتك Miss Ito. I'm James Adams، يعرف بنفسه. Nice to meet you Mr. Adams. ردت عليه تقول أيضا سعدت بمقابلتك سيد آدمز. وعادة وهذه نقطة مهمة، كلمة مستر ومسز ومس ومز عادة يتبعها إما الاسم الأخير للعائلة أو الاسم الأول والأخير. يعني مثلا أنا الآن دكتور عبد الله الصيد، إما تقولوا لي مستر السيد أو مستر عبد الله الصيد، لكن ما صح تقولوا مستر عبد الله. هذا كثير من الناس يخطئ فيها. هي في الأصل الإنجليش this is not a good practice، ليست ممارسة صحيحة. يفترض مستر اللقب يتبع إما اسم العائلة أو الاسم الأول والأخير. طيب and this is Mr. Vida، وهذا السيد فيدا from our marketing department. من كلمتين الآن marketing تسويق مرت علينا، department قسم التسويق. Nice to meet you Mr. Vida. Mr. Vida. Nice to meet you too. وأنا أيضا سعيد بمقابلتك. And I think you know Mr. Yasuda. وأنا أعتقد أنك تعرف السيد يسودا. Yes, hello مايوكي. مايوكي اسمه الأول، بما أنه يعرفه أصبح كأنه صداقة، فعاد أنه يناديه باسمه الأول. How are you؟ كيف حالك؟ Good to see you again. سعيد أن أراك مرة أخرى. Did you have a good flight؟ مرت علينا قبل شوي كلمة trip، رحلة. من الآن flight. أما trip فهي رحلة بأي وسيلة كانت. أما flight فهي رحلة جوية. يعني واحد تعرف أنه جاي من جدة إلى الرياض بالطيران تقول لك flight. أوكي. لكن لو واحد جاء بالسيارة تقول هذا نايس flight، ما يقال flight إلا للطيارة. أما trip فتجي في كل الأحوال سواء جاء بالطيارة أو بالسيارة أو Yes, thank you. Excuse me, would you like something to drink؟ واحد قال هل ودكم شيء تشربه؟ وهذا دائما لما تقدم تريد تعرض على شخص تقول would you like؟ هل ترغب؟ I'm sorry, I didn't catch that. ما سمعت ايش تقول. Would you like some coffee before we start؟ ترغب ببعض القهوة قبل أن نبدأ. Yes, please, thanks. نعم أود ذلك، شكرا. أوكي. فهذه هي أول محادثتين. الآن الجزء اللي بعدها الآن book page number 4. اللي مع الكتاب يفتح صفحة 4، واللي ما معه الكتاب أنا بضع لكم الآن وش الموجود في صفحة 4. ونجد لكم الآن مرة هذه استثناء فقط لأن ما فيه اللقاء الأول قد يكون بعد ما استعد، لكن مستقبلا لابد أن يكون الكتاب معك. طيب اللي عنده كتاب صفحة 4 في منتصف الصفحة هذا بس بعض العبارات اللي هو عبارة عن تمرين تستمع للمحادثة الأولى وتستمع للمحادثة الثانية، ثم تحدد العبارات المكتوبة أمامك أين قيمة، هل قيمة المحادثة الأولى أو المحادثة الثانية. فهذا يستلزم وجود الشريط
شغلة، لكن يهمنا الآن معرفة الجمل فقط. شوف الآن العبارة اللي على اللوحة أمامك good morning. شو معنى good morning؟ يعني صباح الخير. هذه من العبارات الشائعة. pleased to إن سعدت بمقابلتك. pleased to meet you. good to see you again. أنا أيضا سعيد أن أراك مرة أخرى. welcome to Osaka. واحد جاء ثاني welcome to Saudi Arabia. did you have a good flight؟ هل يعني كانت رحلتك جيدة؟ excuse me يعني عذرا أو عفوا. طيب هذا الآن هو الجزء من الكتاب. الآن أعطيكم جزء من الأشياء اللي الكثير منكم يعرفه، لكن راح نأخذها من جديد as a part of grammar. هو موضوع في القواعد. موضوع أعتقد أنه يعني سهل وميسر، وأيضا راح أشرح لكم إن شاء الله بطريقة واضحة جدا. إذا انتهينا الآن مما يتعلق بالكتاب والمحادثة. الآن فقط أبغاكم تنتبهون لشرح القواعد. القواعد هذا غير موجود في الكتاب، وإنما فقط موجود في الشرح اللي بشرح لكم، راح أنزله في المنتدى. So please just pay attention. فقط أرجو الانتباه والمتابعة. أوكي. أمامك الآن موضوع الجرامر. راح نتحدث عندنا إن شاء الله في خلال المادة هذه على الأزمنة الرئيسة اللي هي simple present المضارع البسيط، simple past والماضي البسيط، also future with will، وأيضا المستقبل باستخدام will. وفي كل مرة راح نأخذها بصيغة الإثبات وصيغة النفي. إذا عندنا 3 أزمنة موزعة على الفصلين، وناخذها في المثبت وناخذها في المنفي. وفي كل زمن there are 2 major points. هناك نقطتين مهمات يا شباب. في كل زمن من الأزمنة هناك نقطتين مهمة. النقطة الأولى is form، والصيغة، يعني كيف صياغة الفعل هذا. في كل زمن من الأزمنة لابد أن تعرف الصيغة اللي هي form، يعني كيف يصاغ الفعل، هل هو ياخذ اس، هل هو ما ياخذ اس، كيف يكتب، وش المواصفات. والجزء الثاني is function، الوظيفة، متى استخدم، إذن كيف تركيبته. والنقطة الثانية متى استخدم. زي ما تلاحظون simple present المضارع البسيط، affirmative and negative. الكلام هذا موجود عندكم في الملخص مترجم فيها الشيء بالعربي، لكن الآن أساس الوقت فشرح لكم الكلام موجود أمامكم. إذن simple present المضارع البسيط، عندنا affirmative مثبت and negative. أوكي. طيب خلونا نبدأ بالجزء الأول which is form. كيف صيغة الفعل المضارع البسيط؟ يعني لما أقول لك أعطيك مثلا مجموعة من الأفعال، أقول لك plays، playing، played. Which one is simple present؟ أيضا هو المضارع البسيط. تقول لي plays. من خصائص المضارع البسيط أن أحيانا يأخذ اس. أوكي. طيب أما الفورم إما أضيف اس أو ما أضيف اس. هذا هو الفورم الصيغة. متى أضيف اس للفعل المضارع البسيط؟ إذا كان السبجكت معناه الفاعل، إما هي أو she أو it. لاحظ الجملة اللي عندكم الأولى he speaks English.
Why didn't we say he speak English? ليش ما قال he speak؟ لأن الفاعل he. والقاعدة تقول إذا الفعل مضارع بسيط والفاعل he لابد أن نضيف أس للفعل فتصبح he speaks English. أوكي؟ طيب شوفوا المثال الثاني. سعود plays football every day. سعود plays football. طيب هنا وضعنا plays وضعنا اس. why؟ مع ما فيه. أنا أحاول أفتح لكم مجال الإجابة. أحد يقدر يكتب الإجابة؟ ليش قلنا سعود plays مع ما فيه ولا شيء ولا it؟ Can anyone answer؟ لأن الفاعل موجود. طيب إذا كان فاعل موجود لأن سعود يرجع إلى هي. أوكي excellent. نعم لأن سعود مفرد مفرد مذكر وبالتالي نضع هي مكانه. إذا سواء جاء هي أو جاء اسم نفس هي. نقول سعود ناصر علي فيصل. فلو جاء شيء نضع اس. ولو بدال شيء جاء فاطمة ليلى سارة نورة أيضا نضع اس. لو جاء ات نضع اس. طب لو جاء مثلا the book the car the cat إذا نقول أيضا اس. إذا الضمائر هذه أو ما تعود إليه من أسماء. أوكي هذا بصيغة المضارع المفرد. طيب الآن تذكرون قلنا ناخذ صيغة الإثبات وصيغة النفي. هذه صيغة الإثبات. أما صيغة النفي اللي هي النيجاتيف كيف أنفيها؟ أضيف does not واختصارا تكتب doesn't before the verb قبل الفعل and remove s وأحذف الاس. أوكي هذا طريقة النفي. هذا طريقة النفي. إذا أضع does not ثم أحذف الاس من الفعل. أحذف الاس يعني يعود الفعل في صيغة المضارع في صيغة الانفينيتيف المصدر. شوف المثال أمامكم على السبورة. شوف السبورة شوف. He speaks English. الآن this is it affirmative or negative؟ هل هي مثبتة ولا منفية؟ هي طبعا مثبتة ما فيها نوت. He speaks English مثبتة. طيب I want to make it negative. أريد أن أجعلها في النفي. هذا أضع القاعدة تقول أضع does not. أقول he does not. هل أقول he does not speaks English؟ No I cannot. ما أستطيع. لأن does هي تقوم مقام الاس. ما يصح أقول does not speaks. لأن أقول does not وأحذف الاس. okay. شوف المثال اللي بعده. سعود plays football every day. سعود plays football every day. هذا مثبت. طيب I want to make it negative. أريد أن أجعلها في صيغة النفي. فأيضا أضع doesn't ثم أتي بالفعل plays وأكون play. أحذف الاس ويرجع في صيغة المصدر. أوكي. طيب هذه الحالة الأولى اللي هو الفعل لما أضيف له اس. هذا السؤال هل جميع الأفعال اللي في المضارع البسيط تأخذ اس ولا في هناك بعض الأفعال ما تأخذ اس؟ The answer is no, not all verbs take s. ليس كل الأفعال تأخذ s. أوكي. أضع لكم الآن
بعض المشاكل الفنية مع زوجته. طيب الآن الحالات اللي ما يكون فيها اش هي أمامكم الآن على السبورة. نكتب لكم الخط. اوكي الآن أمامكم without adding s. إذا كان الفاعل I أو we أو you أو they في هذه الحالة لا أضيف s للفعل. اوكي أيضا بنفس الطريقة أنا أخذها في حالة الإثبات وحالة النفي. شوفوا الجملة على السبورة. They speak English. We don't say they speaks English. لا they speak. لأن they ما تأخذ اس. المثال اللي بعدها the children play football every day. طيب the children ليست I وليست we وليست you وليست they. The children ومع ذلك لم نضع اس. من يستطيع أن يعرف the children تحل مكان أي من الضمائر I ولا we ولا you ولا they. which pronoun is it؟ أي الضمائر؟ اسمعوني أول ما تسمعوني. اوكي أنا راح استمر في الشرح. إذا كان في ناس ما تستطيع أن تسمع الآن ربما يستطيعون الرجوع للمحاضرة المسجلة ويتابعون الشرح مرة ثانية. So the children play football. The children يحل مكان منها الضمير they. The children they. طيب هذه صيغة الإثبات. أما صيغة النفي تذكرون في الحالة الأولى لما كان الفعل يأخذ اس النفي يكون does not. يعني الحالة هذه اللي ما تأخذ اس يكون النفي do not. اوكي طيب الفعل يبقى كما هو. الفعل أصلا هو في صيغة المصدر. نشوف المثال أمامكم الآن. They speak English. هذا مثل. طيب الأنفي they do not speak English. They do not. ما أقول they does not. They do not speak English. في المثال اللي بعده the children play football every day. The children play. النفي the children do not play. The children do not play. Okay. طيب هذه باختصار صيغة الفعل المضارع البسيط في حالة الإثبات وفي حالة النفي. حالة الإثبات. طيب السؤال المهم جدا متى نستخدم المضارع البسيط؟ وهذا هو الجزء الثاني في الموضوع في القواعد. قلنا كل فعل لابد أن نعرف فورم الشكل الصيغة كيف نضع الفعل كيف نصاغ الفعل. الجزء الثاني المهم هو الوظيفة. متى أستخدم هذا الزمن. الآن أمامكم استخدامين function. طيب الصوت واضح؟ فأنا أشوف واضح. عموما يبدو لي المشاكل الفنية ما زالت موجودة لأن كل فترة أحس إن هناك انقطاع. لكن على كل حال يعني الشرح راح يكون أيضا واضح في المنتدى بشكل سلس وميسر وشروحات باللغة العربية. الآن فقط الجزء الأخير قبل ما ننتهي function. متى نستخدم المضارع البسيط؟
في حالتين اللي أتكلم فيه الآن، حالتين: facts and habits. facts، وش معنى facts؟ بس أحد يعرف وش معنى facts؟ الحقائق. أوكي، excellent. facts حقيقة، والمقصود بالحقيقة ليست الحقيقة اللي يعلمها كل الناس، حتى لو الحقيقة اللي معروفة عن الناس اللي حولك، فقط اللي يعرفها أخوك أو صديقك. Look at the example. شوف المثال على السبورة. The sun rises from the east. شنو rises؟ تشرق. الشمس تشرق من المشرق. This is a fact. هذه حقيقة. هذه حقيقة ما يحتاج أحد يشكك فيها. So this is a fact. إذا الحقائق تستخدم في المضارع البسيط. اللي بعدها: The children play football every day. هل هذه حقيقة؟ أم هي عادة؟ هذه ليست حقيقة، تسمى habit. شيء يعني متعود تكراره باستمرار، لكنه لا يعتبر حقيقة، تسمى عادة، تسمى عادة. أوكي؟ إذا تستخدم مع الحقائق والعادات. طيب خلونا نعطيكم مثال واحد كذا يعطيني هل هذا يعتبر حقيقة ولا عادة؟ أوكي؟ I go to school on foot. هل هذه حقيقة ولا عادة؟ Is it a fact or a habit? عادة. حقيقة. أوكي، عندنا إجابة واحدة حقيقة والباقي كلهم عادة. لا، هذا حقيقة. This is a fact. تقول لي كيف حقيقة؟ نعم حقيقة، يعني شيء ثابت بالنسبة لي أنا، معروف عني، هذا حقيقة. أنا I go to school on foot. لما أقول every day every week صح، لكن لما أعطيها عبارة عني ذلك الحقيقة ليس معناها الحقيقة العامة، حتى لو حقيقة بالنسبة لك أنت. When I go to school on foot, this is a fact. لكن المثال الثاني they go to London every summer. هل هذا الآن is it a fact or a habit؟ حقيقة ولا عادة؟ They go to London every summer. إذا هي عادة، وبالذات لما تجد كلمة مثل every، هم يذهبون إلى لندن every summer. هذه هي عادة، هذه هي عادة. طيب لما أقول لك مثلا cat eat mice، هل هذه حقيقة ولا عادة؟ Cats eat mice. حقيقة. Yes, very good. القطط تأكل الفئران. نعم هذه حقيقة. لكن الآن ترى ما وضعت فيها ايش، لأنها جاية بالجمع cats they. أوكي. طيب كذا بنكون انتهينا من اللقاء اليوم. ما حبيت أن يكون في أشياء كثيرة كمحتوى علمي. نشوف الجانب الفني في النظام بدو أنه ما زال هناك إشكالات، لكن لعل إن شاء الله تتحسن أكثر في اللقاءات القادمة. أنا أعرف كثير منكم يتساءل ويسأل وبعضكم ربما متخوف، لكن أرجو فقط أنك بعد ما تستعين بالله عز وجل تبذل جهدك، وأرجو المتابعة في المنتدى. عودت منكم الآن المنتدى أنه مغلق ولا يتاح لكم المشاركة، لعل يتابع الموضوع إن شاء الله مع العمادة واستوضح منهم هذا الأمر، ويكون إن شاء الله بين التواصل عن طريق المنتدى. Now still from next week الأسبوع القادم راح نستمر في اللقاء يوم الأربعاء بنفس التوقيت الساعة 9:45. بعد أسبوعين يمكن أو 3 راح ناخذ لقاءين في الأسبوع بدلا من لقاء واحد. أوكي.
أتمنى لكم التوفيق، وألتقيكم إن شاء الله في الأسبوع القادم على خير.